الحمد لله لا يكشف الشدائد ولا يكسر المكائد إلا هو وما مراد العاشقين في الكونين إلا هو وما مراد الواصلين في الدارين إلا هو إبراهيم في النار الحريق حين نادى قال لا إله إلا هو ويونس في بطن الحوت حين نادى قال لا إله إلا هو وموسى على الطور حين نادى قال لا إله إلا هو والحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاقها باقية واحد وفوت وحاصل وموت إخواني البدن ضعيف والزاد قليل والصراط دقيق والقيامة قريب والحاكم رب جليل ويقول آدم سفي الله نفسي نفسي ويقول روح نبي الله نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي ويقول موسى كليم الله نفسي نفسي ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله نفسي نفسي ويقول نبينا وشفينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب أمتي يا رب أمتي يا رب أمتي ويقول الجبار يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون أما بعد فأعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة ومن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أما بعد فأعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم اللهم خذ من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا فيمن هديت وتولني فيمن توليت وقنا شر ما قضيت وعافنا فيمن عافيت اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان أما بعد فأعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أولى وأجل وأتم وأعم